السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جدعان. معاكم عادل مدحت بفيديو جديد. صراحة يا جدعان مش عارف صوت شغال ولا لأ، بس يعني ده برنامج أنا شفته من يوتيوبر قال إن ده بيبين صوتك، فأنا معرفش والله الصوت شغال ولا لأ. لو مش شغال اعذروني. يا لهوي لو مكنتش سامعيني دلوقتي هتصدم. هو التطبيق يعني مساحته مش كبيرة، بس الخوف كله ان الصوت ما يبانش. ده خوفي. السرعة دي معايا، انا لسه في ليفل 1. انا لسه بادئ اللعبة يعني منزلها من شوية. حقتش. ايوه ايوه. ايه ده؟ اي، انا اتقلبت يا جدعان، اتقلبت. يا لهوي. ايه ده؟ مش وقت اعلانات. طب انا، يلا يا عم امشي يا عم. انجز انجز انجز. بس كده. ايه ده؟ تطوير. قتل السبيد. كنت، يلا بينا. يلا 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 يلا. هسابق مين هسابق مين؟ ادي واحد، سابقت واحد كده. اتنين. ايوه ايوه انا التالت. يا رب اكون الاول، يا رب اكون الاول. لا، سبت بالغلط، سبت الشاشة بالغلط. ايوه سابقت واحد. ها، الحمد لله. يلا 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 يلا. جدعان بقرب منه. تعالى انا مش هسيبك. ايوه، ابعد يلا. التاني. ماشي حلو مش وحش. بصوا يا جدعان، يعني انا مكنتش ناوي اصور، انا كنت بجرب البرنامج، فيعني ممكن الفيديو يطلع وقته قليل. طب ثواني طيب بس كده عشان ما ازعجكمش يعني. انا اسف يا جدعان لو معرفتش اقطعها، بس انا يعني مش محترف قوي في موضوع المونتاج، يعني بيكون صعب بالنسبه لي، فيا رب اعرف اقطعها. يا رب. البرنامج يعني بيكون بيعمل التسجيلات اللي انا بسجلها جوه ويخليني اقدر اقطع واعمل الحاجات دي. لا، ليه ليه؟ المساحة عندي يا جدعان، المساحة عندي كل ثانية بتروح في داهية. ايه ده؟ انا التالت وانا مش واخد بالي. ايه ده؟ بقيت التاني. مش يالا. اوه اوه اوه. طب ايه ده بقى يا جدعان؟ ملحقتش يا جدعان. لا لا لا. يا عم انجز. بس كده. يا لهوي يا جدعان، بيت اللبن الاخير. كل ده عشان حاجة بس. نين. ان. اوقة. اوقة. لا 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 لا. ايوه. ايه على الاقل الرابع ويت. ايه. ماشي يا جيران، يعني انا شايف ان انا اكتفي بهذا القدر، عشان انا كده كده اساسا كنت بجرب البرنامج بس. فيعني